إخوان، السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الجزء الجديد من الدور ديالنا اللي هي دورس PHP. في الجزء السابق شفنا static functions. في هذا الجزء هذا غادي نزيدو نكملو في static functions. فدابا الا كان عندنا مثلا، حنا قلنا عندنا هاد la classe هادي اللي هي employé، وكان وقلنا بان هاد students مثلا كت hériter من employé. دابا هي كت hériter من employé وبغيناها تخدم لنا بهاد ال function اللي هي get matricule. سي هاد ال function هادي بغيناها تخدم بها، يعني هي كت hériter من la classe اللي هي employé وبغيناها تخدم بال function اللي هي get matricule. ونسيت ما قلت لكمش واحد القضية قبيلة فاش هضرنا على فاش خدمنا هنا بال static function داخل la classe. قبل ما نديرو ال extend نرجعو كما كانت، لان عاد تفكرتها، خصني نقولها لكم عاد نكملو. فهنايا كنت قلت لكم بانه الا بغيتي تخدم بهاد ال function اللي هي get matricule، بغيتي تخدم بها داخل la classe اللي هي students، فممكن تعيط لها ب employé get matricule. ولكن الا جيتي ودرتي مثلا، راه حتى les classes ممكن يكونوا protected، حتى الا كانت protected غيعطيك بالحمر، يقول لك undefined. وإلا درتيها private، يعني تخدم بها غير داخل la classe. protected هي تخدم بها داخل la classe و les classes اللي كي hériter و، راه سبق وهضرنا على هادشي. و private ممكن تخدم بها غير داخل la classe. ولا جيتي لهنا غيقول لك undefined method. فضروري ما خص تكون ال function تكون public، فإلا كانت public عاد ممكن تخدم بها من داخل la classe واحدة اخرى بهاد الطريقة هادي. اما الا كانت protected ولا private فراه ما يمكنش تخدم بها، فهمتي؟ ودابا هنا الا جينا رديناها protected، فدابا هاد protected ممكن يخدموا بها غير les classes اللي كي hériter و من هاد la classe. وجينا حنا هنايا وقلنا extends. دابا حنا غن hériter و من l'employé. دابا hériter نا من l'employé سيدي، وبغينا نخدمو بهاد ال get matricule هادي. غادي نزيدو نبدلوها حنا كاع لهاد student هذا، نبدلو له، نديرو له غير ال mat. ودابا بغا يخدم لنا بهادي ديال la classe parent، فغادي نجيو اسيدي لهنا، حيد هادي، غادي نقولو return parent هكذا، parent deux points deux points، كتعطي السمية ديال ال function. فبلاتي حيد هادشي، كتعطي السمية ديال ال function اللي هي get matricule واللي كتاخد ال matricule، فهمتي؟ نقدرو حنايا نبدلوه باش نتاكدو، نديرو std زعما students سي. فكان déclarer ها protected، لان protected ممكن ال classe اللي كت hériter منها تخدم بها، mais الا رديناها private راه غادي تخدم غير داخل la classe، راه هادشي سبق وهضرنا عليه. فإلا رديناها protected وبغيت نعيط لها، فخصني نخدم بال parent، parent deux points deux points get matricule. وهنايا حيت هي دابا راه protected، داكشي علاش عاطيني هنايا، ماشي مشكل نحيدوها. وهنا ال function نقولو ال mat. الا جينا دابا ودرنا actualiser، فهي std عطانا ال matricule. فهذه هي الطريقة الا بغيتي تخدم يعني بواحد ال static function اللي هي protected داخل واحد la classe اللي كت hériter من واحد ال classe اخرى، فكتخدم دائما بال mot clé اللي هو parent، كتعيط لذاك ال function، وإلا كان عندها شي بارامتر كتعطيه لها، ما كانش عندها ما تعطيهاش. وديما ما تنساش ال return، لان راه انا شفت في شي docs ولكني ما عرفتش واش هما غالطين ولا انا اللي ما انتبهتش، اللي ما قريتش مزيان. راه كاين شي docs اللي كتلقى ما كاينش ال return، فاش الا ما درتيش ال return فما كيعطيك والو، كيعطيك غير ال vide، فهمتي؟ راه كاين في ال docs، ما عقلتش فين انا شفتها، شفتها في W3Schools وشفتها في شي جهة اخرى. المهم ما كاينش ال return، خدامين غير بال parent. واخا هنايا راه كاين ال return، ولكني كنظن هما ما دايرينش هنا ال return. الا بقيت عاقل دايرين echo، دايرين هنايا echo matricule. الا ما كانش دايرين تما ال return، كانوا دايرين echo، غادي تخدم. الا جينا درنا actualiser فهي خدمت. فكنظن هادشي اللي دايرين، ما يمكنش يكونوا غالطين، انا اللي غلط. فدايرين هنا echo 100%، ما دايرينش return. داكشي علاش هما هنايا ما م retourner ين والو، لان كي afficher و، لان كيديروا echo. فانا اللي راني غلط 100%. فهذا ما كان في هذا الجزء ديال الاخوان اللي شفنا كيفاش ت hériter من واحد او لا كيفاش تخدم بواحد ال static function داخل واحد ال classe اللي كت hériter من واحد la classe واحدة اخرى. فهذا ما كان، نشوفه في الجزء القادم.